ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا. وقال الله تعالى في مقام آخر وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الأولياء إذا ذكر الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم شفاء للقلوب ذكر الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الخلق عيال الله فأحب الخلق إلى الله من أحسن إلى عياله.